السلام عليكم اخوات، كنتمنى ان شاء الله يلقاكم فيديو ديالي على خير وبخير. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا مع بعضياتنا واحد 3 ديال السيترون بالطريقه ديالي اللي كتجي رائعه وهائله بزاف. كنتمنى منكم ان شاء الله تجربوها وما تنساوش تكتبوا لي كومونتير الا عجباتكم. فاول حاجه شنو غنديروا؟ غادي نحضروا لاباط ديال يعني لاباط بريزي، العجينه مكسره. فكنحتاجوا ليها لي فايتي درتها لكم بزاف في القناه ديالي، ولكن ماشي مشكله نعاودها لكم. كنديروا فيها 200 غرام ديال الدقيق. فبالنسبه لي انا اللي كنحتاجوا ليها 200 غرام ديال الدقيق. انا هنا غادي نستعمل هذا الماكينه الروبو. غادي ندير فيه واحد 100 غرام ديال الزبده اللي ديجا قطعتها. صافي، وغادي نخدمهم مزيان. غادي نحاول نخدمهم. غادي ندير واحد الرشيشه ديال الملحه، وغادي ندير شويه ديال السكر سنيده عاد نخدمهم، لانني بغيتها غادي تكون ان شاء الله حلوه. تقريبا غندير واحد شويه، تقريبا واحد المعلقه صغيره، تقريبا واحد المعلقه صغيره ديال السكر السنيده. صافي، وغادي نخدمهم دابا. صافي، هنا من بعد ما درت هذيك الدقيق مع الزبده كيف كتشوفوا كتولي ليا مرمله، كتدخل فيها مزيان ديك الزبده، داك الدقيق وهداك الشيء كامل كيدخل فيها. دابا شنو هو غادي ندير؟ دابا كتبقى على حساب البيضه اللي غادي نديرو باش نجمعوا هاد العجين ديالنا. غادي نحتاجوا البيضه، ولكن واش هاد البيضه غادي تكون كافيه لينا او لا غادي نشوفوا من بعد ما غادي نضيفوا هاد البيضه. فاذا ما كانتش كافيه لينا شنو غادي نضيفوا؟ غنضيفوا واحد المعلقه ديال الماء فقط. ومن الافضل اننا نديروه يعني بارد، الماء يكون بارد. صافي، هنا غادي نضيف البيضه. ها هي عندي بيضه غادي نضيفها، هي غادي تجمع ليا هذاك الخليط. دابا هنا صافي غادي نوريكم العجين ديالي كيفاش كتجي. ها هي الاهم انها تكون بحال هكا. صافي، دابا غادي نجمعها وغادي ندخلها للثلاجه واحد 10 دقائق، وعاد نبدا غادي ندوز باش نخدمها. من بعد ما دازت 10 دقائق غادي ناخذ العجين ديالي، نحاول انني نطلقها. ونقادها كنكون كتلقطوا ونقاد.
على حسب المول اللي نتوما ديجا عندكم. انا عندي بالنسبه لهذا المول راه غير صغير، يعني اللي زايد راه غنديرو في مول ان شاء الله صغير. صافي وغادي نبقى هكا نقاد فيها. غنجيب واحد الموس هكا وغادي نحاول انني هيا البنات لاباط ديالي كيف كتشوفوا واجده، كتجي مقرمشه ورطبه. دابا اش غندير؟ غادي ندخلها ان شاء الله للثلاجه بين ما حضرت ليها الكريمه ديالها. صافي دابا بالنسبه للكريمه كيف قلت لكم غادي ندير واحد الكريمه اللي ساهله وغادي نكهها بالحامض. فبالنسبه لاول حاجه غادي نديرها هي عندي هنايا الكريمه باتيسير يعني العاديه الواجده، فراه كتعرفوا المقادير ديالها. المهم عندي نص سيطرو ديال الحليب، غادي ندير معاها واحد 2 معالق كبار ديال هاد سميتو هاد الكريمه. غندير معاها واحد ساشي ديال سكر الفانيلا. عندي هنايا الحامض، عصير الحامض اللي كان عندي ديجا معصور، وغادي نضيف معاها 4 المعالق ديال السكر سنيده. انا هنا غندير غير 3، هما دايرين 4، ولكن انا هنا غندير غير 3 صافي. وغادي نحرك هادشي كامل ونديرو على نار تكون مهيله حتى كتعقد ليا الكريمه ديالي، ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا التتمه ديال الفيديو ديالنا. وهي الكريمه ديالي ها هي واجده كيف كتشوفوا. عرفتي بالنكهه ديال الحامض، عرفتي واحد النكهه فيها خطيره. دابا غادي نديرها هنايا عاد من بعد نكهه الحامض بدون بيض. وهذه هي نكهه الحامض، كريمه ديال الحامض بدون بيض. كتجي خطيره خطيره واعره، لا في الرائحه ولا في المذاق ديالها واعره. دابا غادي نحاول انني نوزعها على هذا على الطورطه ديالي. لانها الا مشات حتى بردات غادي تجمد ليا.
صافي نجي نحاول نضربها هكا. هكذا ودابا غادي ندخلها للثلاجه تبرد ليا.